انتي بشو عم تفكري؟ ولا عم تضيعي وقت لأنه ما بدك تشتغلي؟ عم فكر بطريقة لحتى أقنع على أمي. أمي؟ شو القصة؟ أمي، رفقاتي اللي بالجامعة هنن طالعين يتغدوا برا. هنن عزموني لحتى أطلع معهم. لبرا؟ لا ما رح اسمح لك تطلعي لبرا، هالمدينة كبيرة. أمي ما فهمتي شو عم قول؟ لا يعني لا. أمي خليها تروح، معظم الوقت يا مشغولة يا بالجامعة يا عم تتدرب. أنا متأكدة رح تتغير بعد هالرحلة، وممكن تصير رايقة وتخف عصبيتها. لا تدافعي عن اختك كل الوقت، عم تفهمي؟ إيه. ما هي كتير عصبية هالفترة، بركي راحت وتقاتلت مع شي حدا. إيه، البنت طالعة لأمها. خير، انت ليش جايبنا لهون؟ شو القصة؟ شوفوا، اسمعوني شو رح أقول. هيك بهي الطريقة رح حاول طالع ماهي من حياة ابني بأسرع وقت. قل لي يا سيد، انت عم تحكي الصدق؟ بتعرف وين متخبية مرتي السيئة مع بناتي السيئين؟ تعرف مكانهم؟ حياتي صارت تعيسة بسبب اللي عملوه فيني. رح عذبهم، رح خليهم يدفعوا تمن اللي عملوه فيني. إذا بدك هدول المصاري أنت لازم تشتغل كرمالهم فيكرام. قل لي شو بدك، بشتغل أي شي كرمال المصاري. إذا أنا بعمل يلي لازم ينعمل ابني بجوز يعاني شوي، ولهيك أنت لازم هلأ تعمل الشي الضروري. أنت أبوها لماهي، ما حدا رح يقدر يحاسبك إذا أنت حاولت توقفها لماهي عن الملاكمة. متأكد من هالشي، خدها لبعيد عن ديلهي. هالشغلة سهلة كتير علي. يلا تفضل خلينا نروح. لحظة، لسه ما إجا الوقت فيكرام، في عنا شوية شغلات لازم نظبطهم بالأول. انت ملاكمة، ليش خايفة من الأتمة؟ بكرة رح أنطرك بحارتك لحتى نطلع مع بعض. شوفي، ولا شيء. بدي أعرف شو اللي حكيتيه أنت وأنوراج. هو أنوراج طلب مني إني أتغدى معه، بس أنا رفضت الفكرة تماماً. أنت شو صار لك؟ ها؟ هذا اللي عم حاول أقوله، لما بتلتقي فيه وبتعرفيه أكتر وقتها حتعرفي شو عم يخطط، تكشفي نواياه. أستاذ، يعني أنا ما فيني أعمل حالي رفيقته، وما رح أقدر أعمل هالشي. لازم نعرف إذا أنوراج وأبوه فهموا حكينا، وإنه تهديدهم لنا ما رح يجيب أي نتيجة. نحن بحاجة نعرف شو بدهم يعملوا ويخططوا ليبعدونا عن طريقهم، ماشي؟ اسمعي منيح شو رح قلك، أنت اطلعي وتغدي مع أنوراج وحاولي تكتشفي هو شو عم يخطط وشو ناوي كمان. بس مجرد ما نحن لقينا دليل ضده، وقتها بعمل جهدي حتى أنوراج وأبوه إنهم يتبهدلوا ويرجعوا على ضيعتهم فوراً. بس أنا سألت لأمي وهي ما سمحت لي روح. أنا بحاول أحكي معه وأقنعها، أنت بس روحي. مرته لفيكرام وبناته جابوا العار لضيعتنا. إذا بتنتشر هالأخبار ما حدا رح يزوج ولاده لبناتها. بغض النظر شو ممكن يعمل الرجال، مرته ما لازم تجي ضده. بس مرته ساريتا ما طوعته وعلمت بناتها يعملوا نفس الشي. فيكرام صار له عم يعاني 20 سنة بعيد عن بناته.
مجلس الضيعة لازم يوقف جنبه. عائلة فيكرام ما وقفت جنبه وتركوه، راحوا هربوا مع مصاري. إذا ما منتحرك نسواننا رح يعملوا هيك. نسوانكن رح يبلشوا يعصوا أوامركن ويخالفوكن. فيكرام مديون للعالم بسببهم. إذا بدنا النسوان يطيعونا وما يخالفوا أوامرنا لازم نتصرف مع الموضوع بشكل منيح. نحن هلأ لازم نورجي مرته لفيكرام وبناتها قيمتهم. شو رأيك؟ نحن لازم نرجعهم على الضيعة ونهتم فيهم ونخليهم تحت نظرنا ونراقبهم حتى نقدر نحافظ على ضيعتنا. مزبوط. نحن لازم نتأكد إنه لساتنا محترمين، وانتو لازم تساعدونا مشان نتأكد منهم. وإذا انتو ما كنتوا قادرين تعملوا شي بخصوص هذا الموضوع، شو الفايدة لكم من مجلس الضيعة؟ شو الفايدة منكم كلكم؟ هون بقى بتجي مسؤوليتنا نحن لحتى نضمن إنه أولادنا بقيوا عند حدهم. هي مسؤوليتكم. المفروض تطلع رجال تشتغل برا والنسوان ببيوتهم. إذا أولادنا بيخالفونا وقتها رح يكون في مشكلة والمجتمع رح ينهار، وهي مسؤوليتكم انتو. جوكراج ابني، انت هلأ خليتنا نشوف الحقيقة. نحن لازم نتخذ إجراءات صارمة ونتصرف بخصوص هذا الموضوع بسرعة. انت رح تحصل على اللي بدك اياه جوكراج سينغ. وينها؟ صار لي ساعة ناطرة ولهلأ ما اجيت. استنى. فكرتك خايفة تجي، بس طلعتي حدا جريء كتير. ايه حاجة تبتسم. يلا خلينا نمشي. جهز لي هاللون كله. خذوا حطوا لهم. ايه يا بطلي، امشي. مثل ما قلت لك بدنا نخلص بسرعة. شوفي، اسمك بيشبه هذا الاسم. كل هالوجبات الطيبة مرتبطة فيكي انتي. ليك أنا اسمي ما هي وما لي علاقة، وما دخلني بالقائمة لأنه ما بعرف أطبخ، بس أنا بحب الأكل كتير. ما بتعرفي قديش هالشعور حلو. بتعرفي شو؟ أنا لقيت حالي مهتم بالطبخ أكثر من الملاكمة. عن جد؟ أنت عم تحكي بهالطريقة وكأنك كنت طباخ من قبل. أنا عندي اقتراح لإلك، لازم تعتزل الملاكمة وتصير طباخ لك. يمكن. كيف؟ بقصد أقول لك شغلة وحدة، إني طباخ شاطر. بتكون غشاش وأنت عم تطبخ. أنت ليش مو مصدقتيني؟ أنا بعرف إنك حدا شاطر كتير باختراع القصص، بس مو مصدقة هالحكي أبداً إنه فيك تطبخ يعني. فهمت. أنت عم تتحديني. رح أثبت لك إنه فيني أطبخ منيح. طيب يلا لشوف. ممكن ساعدكم؟ لو كان راتان هون كان وظفوا لهالزلمة عنا. لو سمحت جيب لنا مي وقائمة الأكل. أمي ما هي معنا لحالها هلأ. وهي مانا هالبنت الضعيفة أبداً، هي ملاكمة مهمة، فلا تخافي عليها.
ليش طول كثير الأكل ليجي؟ جيب الأكل بسرعة وإلا رح نشبعك ضرب وتشوف حسابك على المصبوط. شكله واحد سخيف. تفضلوا يا شباب. تفضلي. عن جد لازم تشتغل طباخ بشي فندق 5 نجوم، وعملت أكل كتير طيب بوقت قصير كمان. بعتقد إنك شخص بيحب الطبخ كتير وبتحضره منيح، مو هوايتك الملاكمة. معك حق بهالشي، أنا بحب أطبخ كتير. أمي علمتني كيف أطبخ وشجعتني لأتعلم. بشارك بالملاكمة بس من شان أبي. أنا عم أعمل هيك لحتى أخليه مبسوط. تأكدي ما تشاركي هالسر مع حدا. ماشي. ليكوا هدول كيف عم يتصرفوا. مو أنت صديقي؟ لازم تساعدني حتى لاقي بنت فيني طعمية وحبها مثل هدول الاثنين ما عم يحبوا بعضهم. عم تسمعني؟ انتوا تعالوا خلونا ندوق الأكل مع بعض. كيف بتتجرأوا تحكوا معي بهي الطريقة؟ انتوا ما رح تنفدوا مني. ما هي اسمعي، مو مشكلة، لا تتخانقي معهم هون. خلينا نمشي، ما في داعي تتقاتلي معهم. نحن مو همنا الأكل، نحن همنا الوحيد هو أنت البنت الحلوة الظريفة. ما هي انت كيف بتتجرأ تعمل هيك؟ كيف بتتجرأ تعمل هيك؟ كيف بتتجرأ تعمل هيك؟ أستاذ لو سمحت اتركهم، هن رح يقتلوك، لازم تتركهم يروحوا. ما هي بيستاهلوا اللي صار معهم. ايه أكيد. انت منيحة؟ أنا آسف، ما بعرف شو اللي صار لي. نحن لازم نروح على البيت. يلا من هون. خلص روح. يلا. انت قتلت هدول كرمالي، لهيك شكرا. بس على فكرة ما كنت مضطرة أتعاتل معهم. من طفولتي بعرف أتعامل مع أشخاص سخيفين مثلهم. أنا ما كان بدي أتخانق معهم، بس ما بعرف شو صار لي. انت منيح مو؟ مع السلامة. بالمناسبة أنا فكرتك ما رح تقدر تطبخ منيح، بس أنت أثبتت لي عكس الشيء اللي ببالي. اللي بيطلع فيك مستحيل يحذر إنه أنت بتحب الطبخ. مبين إنك شخص مدلل وكتير كمان، بس كان عندي فكرة غلط عنك، ما كنت مفكرتك هيك. وبما إنك أنت اللي عزمتني على الغدا، هلأ قلي شو اللي فيني أقدم لك إياه؟ صار دوري أنا. ولا شيء، بس بدي أتشكرك لأنه أجيتي على الغدا. شكراً. ولا شيء. اسمع، أنا ما هي مان ولازم رد لك معروفك. أنت عزمتني على الغدا وأنا لازم أعزمك على شيء. صحيح أنا ما بطبخ، بس في حل، أنت رح تاكل، لأنه في شغلات طيبة هون، كباب وفروج وحلويات وعصير وغيرهم كتير. هذا إذا أنت ما عندك مشكلة بالأكل من السوق، وقتها رح أعزمك. أكيد رح أجي. طيب باي. ما بعتقد إنه أنوراج سيء، هو قلبه طيب وشخص منيح.
مرحبا. تأخرت كتير يا ابني. وين كنت؟ أبي بس كنت مشغول شوي بالجامعة. ايه مو مشكلة بسيطة. أديت تعبان، انت بتعرف قديش ضعيف. راشمي وسميرتي بالبيت، هن رح يديروا بالهم عليه منيح ويشوفوا طلباته. ستك بكرة رح تجي. نحن عملنا حفلة بدنا اياك تحضرها. يعني بابا بكرة المساء؟ ايه؟ عندك شغل؟ لا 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 لا، أنا بكون هنيك، مو مشكلة. استاذ ليك، هذا البيت. انا رح خلي مدرب ماهي مشغول بالكلية، وانت خدها لماهي معك. انت لا تخاف، انا رح ورجيها. كان صعب علي إني إجي بالعطلة وأتدرب، وأنتي بدك ياني إجي على تشاندي تشوك. ما في مجال. أبي نظم حفلة المساء. لك هلا انت اللي رح تعمل الاحتفال، انت حكيم شي؟ اسمع، تعال على تشاندي تشوك، مو كل يوم تاكل كباب طيب. تعرف شغله؟ تغديت معك لانك اصريت علي، وهلا دورك انت. على فكره انت تعمل حالك شجاع وقت تتدرب معي. شو صار؟ انت شكلك بتخاف كثير من ابوك. أنا ما رح أجي معك، أنا رح أعمل اللي بيقول لي عليه بابا. خلصنا اسكتي. أنوراج سينغ أهلوات، ما بيخاف من حدا أبداً. اذا هيك لكان تعال على حارتي المساء واسمع. هلا انا رح روح، انت خليك عم تاكل اكلات طيبه بعد الظهر، وانا عندي كثير شغل اعمله المساء. انا اليوم رح اكتشف اذا انت عن جد رفيقي مثل ما بتقلي ولا لا. واذا انت ما بتجي ما بقى رح اعتبرك رفيقي ولا رح اطلع معك. فهمت؟ ماشي؟ تعرفوا لبياع الدواء القديم هو رح يجي على الكراج الساعة 8 حتى يبيعنا أدوية كثير منيحة. أول ما يصير هي معي هي شي خبرك. رح تعطينا أول 12 ساعة. أدوية ممنوعة عم يبيعوها بالجامعة، أنا لازم أكمشهم متلبسين. بس أول لازم خلي المديرة يكون عندها علم بكل هذا الحكي. أنت لا تاكل هم. استاذ انت فاضي هلا؟ أنا عندي شغل مهم لهيك لا تواخذني، بشوفك طيب بعدين. خلص أنا بدبر أكيد. لك، لا ماشي. تاكل هم. خلص اتفقنا. الورود ليش ما انحطت لسه؟ قريش حطهم بسرعة. يلا حاضر، كله راح يعجبك وبشكل صحيح. يلا شد لي حالك. سيك بتمنى تكون كل التحضيرات صارت على أكمل وجه. كون هنيك على 8. خليك مرتاح واترك كل شي علي. امشوا. يلا. جيت بوقتك ابني. ليك شوف مين في هون. تفضلي، حفيدك المحبوب ناطرك. مرحبا ابني، حبيبي أنوراج. ما اشتقت لي انت؟ ما اشتقت لي ابدا؟ لهيك ما اجيت تزورني، ولما انا اجيت لهون انت ما كنت بالبيت وقتها، لهيك انا ما قدرت شوفك. ستي تدريب الملاكمة هو اللي عم يخليني مشغول بس دائما. هلا انا هون عندك بالبيت، رح اعمل جهدي انك تقضي معي وقت منيح ورح ننبسط مع بعض. أبي أنا عندي شوية شغل، لهيك بحضر المراسم بس ما فيني أحضر الاحتفال. هو دائما بيطلب رأيي قبل ما ياخد أي قرار، هي العادة عنا. أنت ليش عم تسأله هلأ؟ اسألني أنا، اسألني. ستي بس أنا لازم روح. لا، بالأول نحن لازم نعمل الاحتفال، بعدين رح نجتمع ونعمل المراسم، بعدين رح نكملها كلها، وبعدين نحن رح نتعشى سوا مع بعض، وبعدها انت بتقرر تروح وين ما بدك. تمام؟ ستي بس انت ما فهمت شو اللي عم تقوله ستك؟ ما رح تروح لمكان. ماشي. وينك غريش؟ نعم. بسرعة روح جيب شوية أغراض مشان الاحتفال. حاضر مدام. وإذا أنت ما بتيجي ما بقى رح أعتبرك رفيقي ولا رح أطلع معك. فهمت؟ بعتقد رح أخسر رفيقة مثل ما هي بسبب أبي. لا، ما رح خلي هالشي يصير. شو بدي ساوي؟ كيف بدي روح على تشاندي تشوك؟
مرحبا. أهلا وسهلا. اشتقت لك يا رجل. وأنا بالأكتر. ماهي يلا تعي لهون. يلا. ست ساريتا ما هي مثل الصبي، هي مالها مثل باقي البنات، تصرفاتها كتير غريبة. العفو منك، تعرفي هي شو بتعمل وقت اللي بتعصب؟ سواتي تعالي لهون، انت عم تتصرفي مثل ما هي. يا عيني اليوم لا تتجادلي مع هاي البنت ابدا. سواتي لا تعصبي، بس تنشيها لا تردي عليها. شايفة شو قوية؟ ايه عن جد. انت لازم تكوني فخورة ببناتك هدول، بناتك عندهم الذكاء والجمال ومو ناقصن شيء ابدا. فهمتي علي شو عم قلك؟ يا أخي أهلين وسهلين. أهلا وسهلا. بناتي هن فخري وقوتي. شو هالحلاوة كلها أنوراج، طالع بتجنن اليوم. بهدوء بهدوء طيب رجاء. ماشي، هي بهدوء ابني وهي بهدوء. هلأ صار وقت نبلش بالحفل. يلا تعال ننزل لتحت، ماشي؟ يلا تعال. ايه سواتي هلا انت عملتي شي مستحيل. يا حكيم خلينا نبلش الحفل. انت متأكد من هالحكي؟ أنا سمعتهم عم يحكوا بهالموضوع. ليكي وينهم؟ تعي. ماشي. خلص يا أولاد رح جيب لك إلك. ورجوني، يلا فضوا جيابكم، ورجوني شو الدواء اللي مخبينه عني. مدام ما في معنا غير هدول. ظروف دواء بمعنى تاني هن أدوية عادية. لا مو صحيح، اجيتوا حتى تشتروا ممنوعات. لا أستاذ، نحن أولاد عيال محترمة ما بناخد ممنوعات. أستاذ بعرف منيح أستاذ بس انتوا على شو ناويين. فهمت؟ احترم حالك سيد شارما، لازم توزن عن حالك لأنك عم تقدم اتهامات بشعة ضد طلابي وضد الجامعة هون كمان. مستحيل. شفت؟ زبطت. انت منيح يا ابني. منا الخير. أنا عين أحكي تليفون مراجع. هي يلا بسرعة، الحفل رح يبلش. هلا كل شي صار تمام. المدرب شارما تبهدل من المديرة. شو عم تقول يا حكيم؟ مثل ما قلت لك. معقول ننسى نجيبهم؟ دور منيح، أكيد هون. بركي نسيت تجيبهم معك. لا مستحيل، أنا جبتهم بإيدي كلهم. طيب وينهم؟ مانن هون. ستي أنا رح روح جيبهم من برا. مو حلوة ما نبلش الحفل على الوقت، ما لازم نتأخر. أنوراج روحوا جيبهم، يلا ولا تطولي بنوب. ماشي ما بطول. عيد سعيد. أمي ما عم أوصل للسيد شارما. وينو أنوراج لهلا؟ ما هي
بشو عم تفكري؟ أنا كتير جوعانة، خلينا ناكل شي. تعالي، ما رح نطول. راجعين. في شي ناقص. مدام، هلا انت لازم تضيفي اللوز المطحون، مو اللوز الكامل. ايه معك حق بنتي، أنا نسيت حط اللوز المطحون. ما بعرف، أنا بعمري ما عملت هذا الشي. يا بنتي في عندي شوية وصفات كمان، مبسوطة لأني عرفتك. بتوقع إنه أنوراج ما رح يجي لأنه جبان. برجع لك ماهي. عيد سعيد. شو وين راح أنوراج؟ راح يجيب الأغراض الناقصة. وليش لحتى تبعتيه؟ كنت بعتي غيره. يلا ايوه يلا يا سلام. ايوه يلا يا سلام. ايوه يلا يا سلام يا سلام. ايوه يلا يا عيني. يا عيني. ايوه يلا يا سلام. ايوه يلا كتير انبسطنا بهالحفل. شكراً. ماهي، أنا مالي شايفة سواتي، ليكي مو مطول ليخلص الحلو. لا تاكلي هم ماما، أنا رح دبر حالي. هي شعرها قصير وبتمشي مثل الشباب، ومتأكد إنه هي ماهي. هي بنتي الصغيرة، بتنتبهوا كتير منيح لأنه هي كتير قوية، فيها تضربكن كلكن. يلا الوقت مو مناسب أبداً، كأنه هذا الصبي رح يخرب خطتنا. لك ليش عم بدفع لكم مصاري؟ ما في منكم فايدة بنوب. وهي ما عم يرد علي كمان. امي بشو كنتي عم تفكري وقت اللي بعتيه؟ ليش خليتيه يروح بعد ما قلنا له انه ما بيقدر يطلع من البيت بنوب؟ ايه قول. اللي مين بيكون هذا الشاب؟ لأنه هو عم يعمل لي مشاكل، بدك تخلص منه فوراً؟ اصحك. هذا الشاب بيكون ابني، اوعك تقرب منه. ما قلت لي انه انت ما رح تخليه يجي لهون؟ هي هو عم يحتفل مع ماهي هلا. اعطيني 5 دقايق بس.
هلا انت عم تلحقني؟ قديشك سخيف؟ شو عم تعمل هون؟ مستغرب. هلأ كيف بنت حلوة مثلك صارت ملاكمة؟ حلوة؟ شو قصدك بحلوة؟ هلأ بتجنني، رائعة، فاتنة. متأكد كتير شباب بدلهي ممكن تلفتي نظرهم. ليك على فكرة أنا رح أضربك بهي، بلكي وقتها ترجع لوعيك شوي. أنت ما بتستحي على حالك تحكي مع بنت هيك؟ طيب قلي لي مثلا شو لازم قلك؟ إذا عندك مشكلة معي إني عم جاملك وقلك حكي حلو، قلي لي شو لازم ساوي. طيب تفضلي. طيب ماشي. أنت بتذكريني بالشروق الجميل والأمسيات الملونة كمان. الشروق الجميل والأمسيات الملونة؟ إيه؟ هلأ صاير لك شي أنت؟ شو ما عندك شغلة تعملها؟ كأنه أنت شاعر طموح أكتر بكتير من ملاكم، ما هيك؟ أنا كنت حابب إني صير طباخ، هذا هو الحلم تبعي. طباخ؟ قصدك تطبخ يعني؟ إيه؟ اسمعي لا تغيري الموضوع ماشي؟ اتفقنا؟ لا تتزاكي علي. اليوم أنا رح أعطيكي لقب جديد وحلو لإلك. اسمعي ناديلك فاتنة. تعرفي شو يعني هالاسم؟ الفاتنة هي الإنسانة اللي بتكون كتير حلوة. خلص بقى حاج تحكي حكي فاضي وإلا رح موتك من الضرب. إيه؟ لا ما في داعي تضربيني، لأنه وجودك معي بكفي ليخليني أحس بالضعف. إيه يا فاتنة؟ بدك أضربك شي؟ أنت ما في داعي تضربيني. اطلعي بعيوني ورح يغمى علي. إيه يا فاتنة؟ لك كيف بتتجرأ؟ أنا لازم أروح. أنت لوين رايحة؟ شوفي. ولا شي. قولي لي أنت صاير معك شي؟ ما هي لوين رايحة؟ استني شوي. هذا بابا. ألو؟ أنت طلعت لتجيب الأغراض الناقصة، بس بعرف إنها كانت مجرد حجة. أنت ما فيك تمنع حالك إنك تغلط نفس الغلطة. ليك إذا بتعتبرني أبوك يا ابني، تعال على البيت فوراً. يكون بعلمك إذا ما رح يبلش الحفل خلال 10 دقايق، وقت ستك رح تفقد صوابها على الآخر. إيه 10 دقايق بابا. شو هاد؟ بتمنى أبي ما يكون عرف إنه أنا أجيت لهون. لازم روح لعنده. هي رح تفتل. غريب، لوين راح؟ مدام أنا خجلان منك ومن اللي صار، بس أنا سمعت حديثهم صدفة، وهن كانوا عم يحكوا عن الممنوعات. أنا ما بعرف شو كانت القصة، بس هن عن جد كانوا عم يحكوا عن الممنوعات. اسمعني، أنا ما عندي وقت ضيعه معك أبداً. أنا بعتذر منك لأني ضيعت لك وقتك. البنت اللي بدربها طالبة هون، ومسؤوليتي إني أكون حريص وتمشي أمورها تمام. أنت فيك تطمن، هي القصة عندي أنا. بس رجاءً سيد شارما، أنت ما في إلك أي صلة بحدا هون أبداً. ليش لحتى حدا يحاول يزعجك؟ ما عم بفهم. حاجة كتير تبالغ وتخترع قصص من عندك. ما في حدا هون عنده أي مشكلة معك. بترجاك
انت خلي تركيزك على البنت يلي عم تدربها، انت مدرب مضيف بجامعتنا مو اكتر. بترجاك لا تحاول تسيء بشي لجامعتي ابدا. خلوني مشغول هون لحتى يقدروا. مين هذا الزلمة؟ ليش حاسة حالي بعرفه؟ بابا؟ بابا شو عم يعمل هون هلا؟ أنا لازم خبرهم. ايه مزبوط. وين اختفى هلا؟ معقول كون عم تخيل وما شفت شي؟ ستي بابا معصب مني شي؟ ايه كتير معصب، لأنه أنت كسرت كلمته وطلعت لبرا. قلي كيف قدرت تكسر كلمته؟ يلا ركز على الحفل هلأ. مو حلوة إنه يترك الحفل بهالطريقة ويمشي. يا حكيم، طول ما أنا موجودة بهذا البيت ما رح يصير أي شي غلط بنوب. روح اطمن على أنوراج وجيبه. ألو؟ الو ألو؟ ماهي كل شي تمام؟ ماهي ما عم اسمعك. ماهي أستاذ أنا ما عم أقدر أسمعك أبداً. ماهي سكر، كان مبين عليه قلقان شوي. شو القصة؟ تاكسي. امشي يلا. ما عم أفهم كيف بيروح أنوراج بدون ما يودعني. على شو عم تطلعي؟ يلا نحن تأخرنا. ليكي ماما الكل عم يرقص هون، خلينا شوي كمان. ماما رجاء خلينا نضل بس نص ساعة. طيب ماشي، انتوا رح ترجعوا على البيت بعد نص ساعة. مو مشكلة. انتبهوا. باي. يلا. ايوه يلا. يلا ايوه. شو صاير؟ قريش جيب مي بسرعة. انت منيح يا ابني؟ قريش جيب كاسة مي. ماهي شو
شاردة، يلا تعي رقصي معنا. ما عم اقدر اوصل لماهي يا اخي. يلا سوق بسرعة، يلا يلا. حاضر استاذ. اسرع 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 يلا. مو انت اللي حطيت الفلفل بعيوني من زمان؟ لا اربطوها. هات. تفضل. شو صار معك فجأة ابني؟ ولا شي بابا، حسيت بخنقة من الدخان، وجعني راسي. كمان حرارتك مرتفعة شوي، في عندك حمى قوية. اطلع لفوق ابني، يلا قوم. نحن رح نقعد كرمال الحفل ونخلص، وستك رح تنوب عنك. كله تمام. الرياضي بحاجة حتى يرتاح منيح. يلا ابني قوم معي، يلا قوم تعال. قريش كنت مفكرة تتخبي مني للأبد؟ انت وبناتك خلص الفرح بحياتكم كلها، وحياتكم رح تصير تعيسة، وأنا رح صفي بناتك قدام عيونك بعد شوي. لا انت دمرتي لي حياتي، وهلأ دورك. شو عم يصير؟ ماما تعالوا. ماما عادوا يلا يلا ارجعي لورا. اتركوني. يلا ربطوهم. شو؟ ما تكونوا نسيتوا أبوكن اللي رباكن. هالمرة رح آخدكن على مكان معزول ورح صفيكن، ما رح تفكروا حتى بالهريبة ورح تنجح مهمتي. اتركونا. اتركوني اتركوني. ماهي فقير